من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بالفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليه طير أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلها كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين يراءون ويمنعون الماء. صدق الله العظيم.